ممكن يعني غياب الجمهور عنده انعكاس ممكن سلبي للفريق خاصة المضيف، لكن هذا ما يمنعش اللي يعني المباراة إن شاء الله تكون حماسية من الفريقين، ونشوفوا فيها يعني لعب كورة، ونشوف فيها يعني أكثر حماس في وسط الميدان.